هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المجيد الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواعظ الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق والوقيل والقوي والمتين والولي والحميد والمحصي والمبدئ والمعيد والمحيي والمميت والحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم والمؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المطاع البر التواب المنتقم والعفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط والجافي والغني والمغني البارئ الظاهر النافع النور الهادي والبديع والباقي الوارث والرشيد الصبور